تخيل معايا الا كان عندك هاتف اندرويد ممكن دير فيه اي حاجه بغيتي بالصوت ديالك، ما تخدمش التاكتيل كاع. مثلا اوبن يوتيوب، اوبن انستغرام، وراه خدامه في اي هاتف اندرويد كيف ما كان النوع ديالها. فاللي غتحتاج ديرو هنا هو تدخل لجوجل، بحث على geekwb.com، دخل اول موقع وكتب 125 في خانه البحث ودير ابحاث. وهنا ممكن تيليشارجي لابليكاسيون فويس اكسس اللي غتخليك تتحكم في التليفون ديالك كامل غير بالصوت ديالك، ما تعاودش تقيس التاكتيل بيديك. بلا ما تقول لك انت عارف هذه القضيه هذه، راه قليل بزاف اللي عارفينها. يلا ودير سيف لهذا الفيديو، دارك ضروري غتحتاجو، وبارطاجيه باش كلشي يعرف هذه البلانات. الله.